اهلا بيكم معانا حبايب ميدليرن في كل مكان. معاكم الدكتور طارق عبد الحميد مره تانية. الحقيقه بنشوف كيس مع بعضينا هنا في ضمن مسابقات الكونتينيوم ميديكال اديوكيشن السريعه بتاعتنا اللي اتفقنا عليها. حالة طفل هنا اهوت، والطفل ده كان عنده فيفر ومعاها راش في السكين والتنج بالمنظر ده. الفينجرز الجلد كان عامل بالشكل ده اهو ده فيها، والعين كان فيها كونجنكتيفال انجكشن بالمنظر ده. الاربعه كومباينيشنز دول في طفل يخلوني افكر في ايه؟ ده السؤال الرئيسي، المرض وايه اخطر كومبليكيشن ممكن هتحصل من هذا المرض، وازاي كمان امنعها واعالج هذا المرض افكتفلي. فده من الامراض المهمه جدا اللي له علاج ولازم نعرفه، سواء في البيدياتريكس او الجنرال براكتس او الانترنال ميديسين. احنا بنناقش كل شيء في الانترنال ميديسين. وهنا دي حاله طفل وعنده الاسوشيشنز دي مع الفيبر. لقينا في راش بالمنظر ده في الفيس، ولقينا التنج ده، ولقينا السكين عامل كده، والعين فيها كونجنكتيفال انجكشن. الكومباينيشن ده في الطفل في الحاله دي خلينا افكر في ايه. وانس عرفنا التشخيص، في علاج مهم جدا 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 يتاخد لهذه الحاله. يا ريت تكتبوا لنا تشخيصكم المبدئي او اتجاهكم التشخيصي لهذه الحاله تحت اسفل في المربع، وخلال 24 ساعه هنكون مع بعضينا في الاجابه بتاع بنناقشها مع بعضينا باذن الله. وشكرا جزيلا والى اللقاء قريبا جدا باذن الله. شكرا.